السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. نتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في أحسن حال. كنرحب بالمشتركات الجديدات على القناة، كنقول لهم مرحبا بكم. شكرا للانضمام ديالكم للقناة. إلا عجبتكم الوصفة ديال اليوم نتمنى أنكم تبارطاجيوها وما تنساونيش من اللايك. نبداو ان شاء الله. اليوم الوصفه ديالنا سهله كيف ما ديما، سريعه لذيذه بزاف كما كتشوفوا، غريبه هشيشه ورطبه بزاف، بالنكهه ديال الحامض او الليمون، اللي الصراحه انا كنفضلو شخصيا لانه يعني المذاق ديالها زوين بزاف. ونقدروا ما نديروهاش يعني بالحامض او الليمون، نقدروا نديروها بالبرتقال حتى هي كتجي زوينه بزاف. المهم انها سهله وسريعه، المقادير ديالها بسيطه بزاف والنتيجه ديالها روعه. نبداو ان شاء الله، ما نطولش عليكم المكونات. الطريقه والمقادير: عندي 100 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، من الافضل انها تكون يعني الزبده ديال العبار يعني اصل حيواني. عندي 100 غرام ديال السكر سنيده او لا كاس الا ربع، قبصه ديال الملح، 3 المعالق كبار ديال العصير ديال الحامض، عندي قشره ديال حامضه محكوكه، وعندي بيضه متوسطه، وعندي هنا النكهه ديال الحامض او لا مركز ديال الحامض الخاص بالحلويات، موجود عند اصحاب الحلويات. هذا كيعطينا النكهه مركزه ديال الحامض، وكيعطينا حتى داك اللون الاصفر اللي كيميل يعني الحامض، باش كتجينا الغريبه يعني معبره على الحامض اللي استعملنا فيها. هكا كنشدو هذيك الزبده، ضروري علاش قلنا خاصها تكون بحراره المطبخ باش دغيا كنخدموها مع داك السكر وكيذوب عندنا، او الليله كانت في الثلاجه نحكوها بالحكاكه ونسهل علينا المهمه باش نخدموها. انا خدمتها غير واحد شويه وضفت لها هذيك البيضه. البيض حتى هو كيعاون انك ندوبوا هذاك السكر. صافي كنبقاو هكا كنحركو غير بيدينا، وغادي نضيفو هذاك العصير ديال 3 المعالق كبار ديال الحامض. هو باش غادي نجمعوا العجين ديالنا، ما غاديش نديروا لا زيت لا والو. انا ضفت القليل كما كتشوفوا، رصت المعلقه ديال هذيك النكهه اولا المركز ديال الحامض، كيعطينا اللون وكيعطينا المذاق المركز ديال الحامض. صافي غنخلطوا هكا شي شويه مزيان حتى نخلطوا هذوك العناصر كلها. غادي نبداو نضيفوا الدقيق ديالنا، ضروري دائما يكون مغربل. عندي 300 غرام ديال الدقيق الابيض اولا ديال الفورس الخاص بالحلويات، يكون نوعيه جيده كيعطينا واحد القوام زوين الغريبه ديالنا. وغادي نضيف واحد الساشي ديال 7 غرام ديال الخميره ديال الحلوه، هي في المرحله الاخيره. غادي نغربل الكل وغادي نجمع الخليط ديالنا. مقادير جد مضبوطه، ما تحتاجوا تزيدوا حتى شي حاجه، فقط غير تبعوا يعني الوصفه كما هي، غتعطيكم نتيجه زوينه بزاف. صافي غادي نجمع مزيان الخليط ديالنا حتى كنحصلوا على واحد الخليط اولا واحد العجين رطب كيف ما كتشوفوا معايا. ضروري يكون هكا رطب، كيكون كيتلصق شي شويه في الايد، ضروري يبقى معنا هكا رطب باش كتجينا الغريبه ديالنا رطبه ما كتجيش قاصحه. هنا عندي سكر كلاصي ماشي العادي، سبيسيال، راه تا هو متوفر. خذوا النوع المزيان. الثمن ديالو ما غاليش صراحه، ما عقلتش بشحال خديته حيت كنت قديت كل شيء، ولكن تقريبا في حدود ديك 12 درهم ولا 11 درهم الكيلو تقريبا الا تذكرت مزيان. صافي كناخذو بحجم هكا مشماشه صغيره ولا الحجم اللي بغينا. هذا الحجم الصراحه راه كافي. نقدروا هنايا ناخذو الميزان ونوزنو، يعني نديروهم قد انا كندير يعني اغلبيه عيني ميزاني، يعني كنعبر غير بالعبار اليد، حتى الا بانت لي شي وحده زايده ولا ناقصه كنعاود نقادها. المهم السكر كلاصي ضروري يكون نوعيه مزيانه باش ما يتحرقش معنا في الفران، باش كيعاوننا كيعطي لهاد الغريبه الشكل والمذاق يعني اللي كنقلبوا عليه. صافي هنا غادي نفندوها في داك السكر كلاصي، غنكونوا موجدين لاطه اللي غادي ندخلوا للفرن. صافي وكنحطوها هكا، نوجدوا واحد 3 اولا 4 اولا 5 على حسب اللي بغينا، ونفندوهم في السكر كلاصي، ولكن ما نكثروش يعني ما نديروش بزاف ديال الكويرات باش دغيا كيكونوا باقيين فازقين معنا شي شويه وكيتلبسوا بهذاك السكر كلاصي. الا كورنا بزاف ديال الكويرات وخليناهم غادي ينشفوا لينا وما غاديش يقبط فيهم هذاك السكر كلاصي.
اولا الا كورنا واحد العدد مثلا كثير ديال 10 ولا هكا، نغطيو عليهم بالبلاستيك الغذائي ونحطوهم جانبا باش ما ينشفوش عندنا. هذا نلبسوهم بداك السكر كلاصي، نحطوهم في اللاطه اللي غادي ندخلوها للفرن، غادي نضغطوا عليهم واحد الضغطه خفيفه باش ما يبقاش الشكل ديالهم يعني واقف، باش ياخذوا الشكل ديال الغريبه. صافي كنديروا ضغطه خفيفه. الفران راني درتو يسخن، غادي نديروا لها الطياب ديال البهله، غادي نهبطوها هكا من التحت. الفرن راه خصو يكون سخون، وكنقص العافيه عليه، يعني في الاول كنكون مجهده النار حتى كيسخن، وكنقصو مزيان وكنهبطها لتحت، كنشعل عليها من الفوق، يعني تكون العافيه فوق من الوجه ديالها حتى كتبان لينا تشقات كيف ما كيبان لكم. تبان لينا تشقات وتنفخات واحد شويه، الحجم ديالها تزاد. صافي وكنطلعوها باش كتكون النار تحت منها حتى كتذهب لينا واحد شي شويه من التحت وكطيب لينا. صافي وحتى الفوق الوجه ديالها تيكمل الطياب ديالو. ما خصناش نخليوها تحمر، يعني ما نخليوهاش حتى تحمر، خاص الوجه ديالها يبقى هكا يعني السكر كلاص ابيض من الفوق، ولكن تكون طايبه، يعني نقيسوها بالاصبع ديالنا اولا ندخلوا واحد الابره ولا واحد الشوكه هكا صغيره كنلقاوها راه نشفات وطابت. وما نخليوهاش طيب بزاف في الفرن باش ما تقصاحش، يعني غير كتشمع عندنا من التحت كتذهب واحد شويه. صافي نخرجوها باش تبقى رطبه. صافي نخليوها حتى تدفى ونديروها في واحد البلاستيكه تكون محكمه الاغلاق ونسدو عليها حتى نبغيو يعني نقدموها. راه كتبقى محافظه على الشكل ديالها، كتجي رطبه بزاف هشيشه، الشكل ديالها رائع وحتى المذاق. كيف ما قلت لكم نقدروا نديروها بعصير يعني البرتقال، 3 معالق كبار ديال عصير البرتقال وقشر ديال البرتقال، ونضيفوا النكهه ديال البرتقال الا كنا كنفضلوا فاكهه ديال البرتقال ماشي الحامض. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، جربوها راه رائعه جدا. استودعكم الله والسلام عليكم.